عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من شهوة اليوم. واليوم ضيفتي بالوهرة والكار، كيف ما تقول هي، مش شطارة تقول لك أنا، من التصنيف تقول لك أنا، من الحذيقة تقول لك أنا. عسلامة، شرفتني، مرحبا بيك. كيما قدمتني انا ما عقلتش روحي. مالا ما صدقتش. اليوم تعرف شنو دبرتنا ولا؟ عنا لحم التن وعنا بسبوسة وعنا بوزة. باش نبداو بلحمة التن، وبالنسبة لي أنا باش نعملها بالدجاج مش باللحم. كي هي التن بالدجاج، علاش ما اسمهاش دجاج التن؟ علاش اسمها لحم التن؟ والله هكاك ما نعرفش، ما تهزليش برشا، راني انا لحم التن وهي دجاج. راني في ال pâtisserie نجم نجاوبك على كل شيء، هنايا نعرف نعطي حاجة بنينه وراني بالميزان. الدجاج التن باش نبداو بالصوص. عندي رطله طماطم قصيتها جويده، باش نحط كل شيء مع بعضه. هنايا عندي زيت زيتونه وبين من نمو. voilà، عندنا ورقتين نتاع حبق هذاك اللي باش يفوح هكا صحيت. وتوا باش نحطوا مغرفه نتاع tomate concentrée، مش اكثر باش ما تجيش ياسر قوية. شوية ثوم، ثوم مرحي هذا، ثوم مرحي، وعندنا ملح، فلفل اكحل، وشوية فلفل زينة. الله الله عليك. هكا هو، هذاك هو الطاجين. شوية كليل، انا نحب نفوح راهو كل شيء بالكليل. توا باش نخلطوا كل شيء مع بعضه ونحطوها تتقلى شوية ونمرقوها بشوية ماء. تتقلى على نارها، على نارها، نار هادية بالطبيعة. voilà. جاتني ياسر bizarre الحكاية، عمري ما قعدت ما نعمل شيء، تعرفوني ديما يدي لازم نعاون. ونخليوها تطيب على نار هادية. توا باش نتعداو نفوحوا الدجاج ونحطوه حتى هو يطيب. باهي، انت خذ لي زوز مغارف كبار نتاع جولدينا، حطهم غاديكا. بالنسبة ريتو سيسينا باش تعمل عليا اصعب des tâches تعطيهم لي، صحيح صعيب الكل باش نعطيهولك اليوم. وانا باش نفوح الدجاج شوية ملح وفلفل اكحل، وهذايا astuce باش الدجاج نتاعكم يجي بنين وفايح، تحطوا ال zeste نتاع ال citron. قلت لك راك عطيتني اصعب tâche، ريت ولا مش منك، منين انا نحبش نخسرك ماعون ترسلي مغرفه اخرى نستعمل. لا لا مش مشكل، المهم سهل على روحك. ما تخليها ريحه القارص عطات تو. تشوف كي تطيب كيفاش تجي بنينه. زيد تنجموا تحطوا شوية كليل. donc باش نحطوا الجولدينا الذوب، ومن بعديك direct نحطوا فيها الدجاج اللي فوحته باش من بعد يجي بنين. ولا ريحه الصوص عطات هاي بنينه. وهذيك راهي ما تطيبش برشا، توا juste خلينا نمرقوها بشوية ماء le temps اللي تطيب الدجاج. وتوا انا باش نحضر معاكم ال farce. باش نستحقوا ربطتين نتاع معدنوس نقصوهم جويدين، عندنا راس كبير نتاع بصل، عندنا التن، جبن مرحي، شوية فلفل بر العبيد، شوية كبار، crème fraîche، وكعبتين عظم مصموتين. خطوست انا هوني يعلم بيا كان ربي طشين والدنيا مدعوكه. هاي عرفتوها كي يقول لك داخل الكوجينه فما شكون بين يديه، هذا اللي بين يديه، هذا اللي بين يديه. عندك على شكون معاملة. دور الدجاج. نرجعوا للجولدينا باش تحط لي زوز مغارف نتاع جولدينا ورد بالك. كي ما جيتش انا معاك مانيش عارفه شكون باش يصب لك الجولدينا. والله ما نعرفش، كنت نوحل كان ما جيتش رؤيا راني وحلت اليوم. ماني استسينت عاد. صحيت. ما هو الماعون طلع مش عليا. ايوا. نمد المغارف قد ما نحب. عندك شكون باش يغسل اليوم؟ هذوما نحطوهم يتقلاو. باهي، سله سله. نستناوه يتحل. باهي. ويذوب البصل باش نزيدوا المعدنوس. واضح. صب لك المعدنوس. توا هذا المعدنوس نخلط انا entre-temps. صحيت. هاي يا سيدي، هاو خلطناه الكل في بعضه. ريت لونه قداش محلاه، تخليه يطيب اكثر من هكا يكحل. صاي نطيب. الصوص عندنا طابت، الدجاج كيف كيف حاضر. تو باش نكملوا بقية les ingrédients اللي قلنا عليهم. تنجم تصب معايا، اما مش هذاك الكل العظم باش تحط له. لا ما لا، انا اعطيني اللي باش يتصب الكل. حط حتى مغرفتين هكا هاو. باهي. راك المغرفه مسمحها نتاع سيسينا. صحيت. بسم الله. عندنا هنا كبار كيف كيف باش نحطوا شوية مش برشا. هنا عندنا جبن مرحي وفلفل بر عبيد شوية مش برشا. عيبات. اي ما تخافش. قولي stop stop. باهي ما تخافش، حط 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 هكا نتاع 3 قرون مش اكثر. هنا عندنا مغرفه كبيرة نتاع crème fraîche épaisse باش يقعد ديما كالحشو من بعد يبدا ما يبداش صحيت، ما يبداش شايح، عرفت؟ باهي نخلطوهم. وهذايا ال farce حضر باش نكملوا. هي ال farce شيشة ملح وفلفل اكحل، ما نحطوش برشا ملح على خاطر الطن مالح والجبن مالح. voilà هذا ال farce نتاعنا حضر déjà. اش قولك؟ والله تشاهي. تشم في الريحة ولا؟ ولا نشم. اول حاجة باش ناخذوا الاكاسوس نحطوها في القاع نتاع البيركس، نصبوها. بسم الله. نحطوا هنايا الدجاج نتاعنا. نعاونك انا. صحيح. ولا ما عندكش حق؟ لا لا عندك الحق في كل شيء، مادام بحذا سيسينا تعمل اللي تحب عليه. باش تخليهم يرقدوا في الصوص ولا من الفوق؟ لا، تو باش نحط لهم هكا ال farce. باهي، نشخشخ بال farce ولا؟ تحب تشخشخ شخشخ، احنا ما شاء الله عملنا بزيت. باهي، انا نحبها مودوده. مودوده، ود روحك. معناها كان فوق الدجاجات مش فوق الصوص. فوق الدجاج وبرا. توا باش نحطوا الفرماج من الفوق وندخلوها لل four حكاية 15 دقيقة على 180 درجة، ويكون ال plat نتاعنا déjà أحضر. نتخيل فك الفرماج سايح هكا فوق صحيت. هوبا. قداش تقعد سيسينا في ال four؟ حكاية ربع ساعة على 160 170 درجة، مش أكثر. déjà هو كل شيء حاضر، الدجاج حاضر، كل شيء حاضر. توا خلينا نمشيو نحضروا البسبوسة. صعيبة شوي. والله لا تحط يدك، هاني قلت لك البسبوسه عليا، راني لابسه القفطان للبسبوسه. واضح. دجاجة التن طابت وحضرت كما سميتها لله الصنافه، خلينا نمشي نجيبها باش نوريها لكم. اما راهي الريحة تقود. ما شاء الله. الريحة تقود. هاي جيبها دجاجه بالتن. والله شنو تشهي. والله شنو والله تشهي. هذه ça y est طابت. ما شاء الله. اش قاولك في الروايح وفي البنه. donc هذه طاب باش نخليوها ونمشيو direct نتعداو نحضروا البسبوسه. بسبوسه. هاي. رجعنا توا باش نعملوا البسبوسه بنينه بنينه بنينه، وننصحكم تجربوها، recette ناجحة 100% وسهلة وما تاخذش برشا وقت. باش نستحقوا 300 غرام سميد، 150 غرام ارطب و150 غرام متوسط. اهم حاجة انكم تاخذوا سميد وتعرجوه في المقله باش البسبوسه من بعد تجي بنينه وما تبداش نيه وتاخذ حقها في الطياب بالكدا. عندنا 100 غرام فاكهة تستعملوا اللي تحبوا عليه، 100 غرام سكر، 75 غرام جولدينا ذايبه، وعندنا وحده خميره نتاع جاتو. انا هوني باش نخلط 150 غرام crème liquide. ايوه. عندي عظيمة. وعندي 50 غرام ماء زهر ما يعادل 5 مغارف كبار. تحسها حافظه درسها. وعندي سكر زهر. voilà. باهي. نخلط بالركاضه كيما تقول سيسينا بال fouet. صحيح. باش نبداو، انا باش ناخذ هذايا السميد اللي déjà عرجته. entre-temps نطيب انا. صحيح، تخلط اللي قلت لك عليهم. voilà باش نحطوا الساعة السكر والفاكهه. اوه انا حطيت فستق ولوز وبفري وشخشختها الحقيقة. اش قولك في الروايح البنينه؟ باهي، نبسو سميد بالجولدينه ومن غاديكا رؤية قايمة بالواجب هاكا ما شاء الله عليها. خلط بالكدا باش تتحلك العظمة. خليني نذكركم الساعة ونقول لكم على ال recette نتاع الشحور. تاخذوا رطل سكر عليه 600 غرام ماء وعصره نتاع قارص، كل شيء في البارد، خلط وحطوا يطيب 20 دقيقة بعد الغليان. وخليني نذكركم انا اللي تحت ال reel هذا فما برشا cadeau ات، كل واحد يشد domaine و اختي. انا راني جاية على ال cadeau ات ما نكذبش عليك، وجاية على الماكلة البنينه. نعرف، مرحبا بيك. وقبل ما نحطوا ال crème liquide باش ناخذوا 10 غرامات من الخميره نتاع الجاتو ونخلطوها هون. هاي صب لي هذاك هنايا وانا خليني نخلط. اسمعوا ريحتها بنينه، فيها الزهر. ان شاء الله يقوم لنا الزهر اختي، هانا زدنا الزهر، هانا زدنا السكر زهر، زدنا الزهر، ما كانش من هكا على الحقيقة. توا باش نصبوها في الطبق وندخلوها تطيب 20 دقيقة على 180 درجه. ال texture نتاعها عجبتني، مشخشخه تحسها بالفاكهه. مشخشخه الهريسه نخليوها ترتاح والبسبوسه ما ترتاحش. البسبوسه حضرت، انا باش نقعد نشحرها ونزينها وباش نخلي معكم رؤى تحضر لكم بوزه تعمل 66 كيف. هاي سيدي اش عندي؟ عندي bien sûr بوزه viennoise تسهل عليكم الدنيا الكل، وكل شيء مكتوب في الباك وبالعباد bien sûr كيفي انا. قالك على الخليط الموجود نصب 500 مليلتر حليب في اناء، هذا الاناء، ونزيد له 2 إلى 3 ملاعق كبيرة من السكر. صحيت. بسم الله. صحيت. باش ناخذ ذاك المغرفة الروات juste باش هكا نمشي شوية الشحور. هاي يا سيدي صبوا لترة الحليب. بسم الله. ربي لا تحشمني يا لترة الحليب ولا تضحك عليا يا سيسي. والله لا نضحك، نوريك كيفاش. صحيت صحيت صحيت. بسم الله بسم الله بسم الله. خسرة ما تعديت، قطرة ما قبلتهاش. ما صدقتش. bien sûr مادام لقيتوني نعمل وحدي سيسينا مش لاهية بيا، معناها كل شيء مكتوب في الباكو بتاع viennoise. donc عطيتك حاجة سهلة. هو قال لي 3 ملاعق كبيرة من السكر. 1 اثنين. تفرج، ركز معايا هنا شوية باش من بعد تعاودها. حتى انتم يا جماعة راكم تنجموا تعاودوا ال recette، وفما des bons d'achat قيمتهم 1000 دينار. فما راهو plusieurs bons d'achat، 4 bons d'achat، bon d'achat قيمته مليون. وزيد الحقيقة les recettes يشهيو على الاخر. voilà، وسهلين. نعطيهم انا astuce مهمة باش كي نقوم بدوري في البوزه نقوموا على اكمل وجه. لازمني نقول لكم اللي البوزه راهو فما ال texture الخاثره اللي ناكلوها بالمغرفه هذيك كيما نحبها انا، وفما ال texture بوزه اللي تتشرب. اذا كانك تحب البوزه اللي تتشرب راهو تنجم تشوف في الباكو، حتى ال détail هذا خمو فيه Vanoise. voilà. هاي سيتو، باش نخلط الخليط نتاعي على البارد وبعد باش نخلطوه فوق الغاز. صحيت. هاي سيدي. نزيد نحط شوية هكا بندق، شوية pignon اللي موجود، حسيلو نجمو تزينو. مهم البسبوسه تكون بنينه وطريه ومش هكا اللي تتفترش. نحولها على الغاز انا. هاي سيدي، ونخلطوا بوزتنا على نار هادية لين تشد بعضها، خاطر حاجتنا ب texture تتاكل بالمغرفه خاثره. وهكا سيسينا البوزه نتاعنا حضرت. اي. صنع يديا. وحياة عينيا. bon، ان شاء الله ما نحشمش روحي في الصبين. لا لا، قدها قدها، بسم الله، ما تخافش ما تخافش. يا ناس، هاي هاي مريقلة. هاي هاي، شوف، ديما كي تصب ديما هكا علي ايدك. voilà. الله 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 عليك ال texture، شكون الشاطره اللي عملت البوزه هذه؟ والله. شنو هذا؟ البوزه حضرت، البسبوسه حضرت، هذوكم تاع السهريه، وعندنا لحمه التن. دجاج. دجاج التن حضرت كيف كيف. donc توا باش نعطي الرؤى الذوق وتعطيني رايها في البسبوسه والبوزه ولحمه الدجاج. هيا، تك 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 تك. وحده ربي اللي يعلم قديش هرمنا من اجل هذه اللحظة. والله هرمنا يا جماعه. يلا ذوق لي روروات، اعطيني رايك. الدجاج طايب في حقه وطري، ديك l'astuce نتاع ال crème fraîche اللي حطيناها وريحه ال citron déjà ضربتني. ايش قولك؟ تحضر. ايش قولك؟ والله. ايش قولك؟ بنينه على الاخر وسهلة على الاخر. ملا دجاج التن هذه. دجاج التن. وخفيفه. هذه اسمها جديد، دجاج التن سيء. بنه بالحق، بنه بنه بنه. توا باش نذوق. نحليو. باش نحلي. باش نحط صحني لهنا، حتى حد ما يمس لي صحني من l'équipe. صحنها باش تحطوا، حتى حد ما يمسوا. عيشكم يا جماعه. يعيشكم. اعطيني نحلي. نقول لكم ال plat عالمي، والله عالمي. هوبا، هذه البسبوسه. توا عاد برعاية حلي. باش تولي. صحيح، بسم الله. اسمع، بنينه. انا باش ناخذ من هوني نسرق ونذوق، خاطر الحقيقة ما نشدش روحي عليها. بسم الله. عالمية، بنينة بنينة بنينة. dessert سيدي رمضان ولا واحد جاي des invités، قاك العسل. هوبا. بوزة عاد، بوزة نخليك انت تعمل ال dégustation، خاطر البوزة انا عملتها وحسك عينك يا سيسينا. امان ما بنها. لا، والسكر معدل. انا نكيل بالعين راني هيك، راهي كلها حسابات و calcul. شهيتني نعمل مغيرفه معاك. بسم الله، ال texture العزيزه. يعطيك الصحة، والله ما قصرت. والله راك تدلل. والله بنا بنا يا جماعة، والله بالحق السكر معدل، نجحت في تعديل السكر المرة هذه. قلت لكم انا راني spécialité بوزه، تقول لي سلام نعمل لك بوزه. ميرسي روروات، بالحق قديش فرحانة. محلاها ال expérience معاك. اليوم معايا واللي انت طيبت وصنفت، والله يعطيك الصحة. ولازمني نسال الجماعة شقاولكم في version روروات شطوره. شطوره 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 بالكدا، بالحق ابدعت. ميرسي لكم انتم زاد اللي تبعوا فينا، واستناونا مرة جاية في حلقة جديدة من شهوة اليوم مع ضيف جديد.